أرحب فيكم في ساعتنا الثانية من برنامج استديو رمضان. ما شاء الله أجواء جميلة هني، يعني معنا الدكتور ومعنا أيضا زميلتي فاطمة عبد الرحمن، ومسي على كل اللي يسمعونا بالخير، وإن شاء الله يكون هذا رمضان جميل مليء بجمعة العائلة والسوالف وغيرها من الأشياء اللي ما نلقاها إلا في رمضان. أيضا نرحب بضيفنا لهذا اليوم، معنا إن شاء الله لمدة ساعة الدكتور أحمد عمارة، استشاري صحة نفسية بالطاقة الحيوية. دكتور شو أخبارك؟ الحمد لله بخير، يا أهلا بك. مثل ما قلت لك أنا حاسس بطاقة إيجابية، فهل ممكن الشخص يعطينا طاقة إيجابية حتى لو ما نعرفه؟ ممكن طبعا، كل ما كان الإنسان في حالة طاقة وفي حالة حماس بيشحن اللي حواليه طاقة إيجابية، ولكن بتبقى طاقة مأخوذة من بشر، لكن كل ما أخذت من المصدر الرئيسي كل ما كان أقوى. شو المصدر الرئيسي؟ الله سبحانه وتعالى. نعم بالله. الله سبحانه وتعالى هو مصدر كل الطاقات اللي في الكون. المصدر الأقل هو المصدر الطاقة الكونية اللي بيسموها الكوزميك انرجي، بعد كده الطاقات المأخوذة من المواقف أو الأحداث، وبعد كده الطاقات اللي من البشر. جميل جدا. فكل ما الإنسان يعني عايز حتة مهمة كمان، كل شيء خلقه الله في الكون له طاقة، وبالتالي كل ما الإنسان ركز في هذا الشيء سحب منه طاقة. لو أنا ركزت في شيء سلبي هسحب منه طاقة إيه؟ سلبية أكيد. لو ركزت في شيء إيجابي هسحب طاقة إيجابية. عشان كده الإنسان لما يكون جالس مع نفسه سرحان بيفكر في شيء سلبي، إيه اللي بيحصل له؟ أكيد طاقة سلبية وبيتألم. ممكن حتى قانون الجذب يجذبه لهذا الشيء السلبي. هو بعد ما بيحسه ويبدأ هذه الذبذبات تتكون في جسمه بيبدأ يجذب مزيد منها لحياته. يعني حتى لو الإنسان بيتعامل مع آخرين وركز فقط على سلبياتهم هيشحن طاقة سلبية من هذه السلبيات. يبقى كل إنسان في إيجابيات وسلبيات على حسب تركيزك بتشحن منه. جميل. دكتور عندي سؤال، إذا شخص كان سلبي وهذا الشخص السلبي عقب حضر مثلا دورة للدكتور أحمد عمارة وتحول إلى إنسان إيجابي، وكان في حياته شخص سلبي، لكن أنت احنا اللي نعرف أن الشخص الإيجابي ما يلتقي مع الإنسان السلبي، صح؟ ما يكونوا على نفس المدار. هو خلينا بس اتفاق مهم، هو ما فيش إنسان في الدنيا إيجابي أو سلبي، هو الإنسان فيه الاثنين، ولكن في حد بيكون فيه جانب أعلى من جانب الآخر. صح. فالإنسان لما يكون الجانب السلبي فيه أعلى وبعد كده يتعلم معلومات جديدة ويبدأ يطبقها، بيحصل له حاجتين. أول حاجة إن هو على المستوى الشخصي بيبدأ يحس بالتحسن وبالتطور في حياته وفي كل الأمور اللي حواليه. تاني حاجة ودي أحلى حاجة، بتبدأ تعاملات الآخرين معه تتغير للإيجاب. بس إمتى؟ لو أنا مركز على إيجابياتهم. أحيانا بعض الناس لما ياخدوا كورسات ويتعلموا إن كان في أخطاء بنعملها، بيخرج من الكورس ويبدأ ياخد الأخطاء دي ويركز على الآخرين إن هم عندهم أخطاء، يشحن منهم سلبي وياخد منهم معلومات سلبية. صح. يعني أنا دايما بحذر الناس من الكورسات، وخصوصا أوائل الكورسات الجديدة في الطاقة أو في تغيير التفكير، إن أول حاجة لازم تعرفها إن أول ما وعيك يعلى اعرف إن كل البشر مختلفين في الوعي. صح. أنا أول ما أتقبل هبقى هادي، لكن بعض الناس بياخد معلومات ويطلع يهاجم أبوه، يهاجم أمه، يهاجم أخواته. هنا بتبدأ السلبيات تحصل، فبتصبح الكورسات سبب سلبي لتعاسته. صح. يعني بما أن دكتور الشخص ممكن يعني يتأقلم، لازم يتأقلم مع المجرى اللي موجود فيه. مش يتأقلم، هو أهم حاجة أول ما الإنسان وعيه يعلى. يعني خلينا نبعد عن السلبيات شوية ونشوف المراحل الدراسية. هل ينفع أبقى قاعد متضايق إن ابني في صف أول ابتدائي؟ هو دي مرحلته. صح. وابني التاني في صف متوسط، دي مرحلته. كذلك الوعي للحياة، ما ينفعش أكون متضايق إن حد وعيه قليل، هو ده طبيعته. صح. فأنا أتقبل بالراحة، أحاول بقى أعلي وعيه بهدوء وتدريجي من غير أي انفعال أو صدام في الأفكار يعني. جميل جدا. زين دكتور، إذا عندنا هدف في الحياة، في ناس يقولون عندنا هدف في الحياة وحاولنا نحققه وأنا أدعي ليل ونهار لكن ما تحقق هذا الهدف، كيف أحققه؟ أول حاجة دايما بيقع فيها الناس هو التعلق الشديد جدا بالأهداف. بمعنى يعني خليني أفسر كلمة تعلق معناها إحساسك الداخلي بعدم التوازن حتى يتحقق هذا الشيء. وبالتالي إذا كنت تشعر بعدم التوازن، اعرف أن طاقتك الآن سلبية وليست إيجابية، وهتبقى عاملة زي المنفر للهدف، كل ما تقرب منه هيبعد،
كل ما تقرب هيبعد. حتى احيانا لما تبدا في خطوات او في طريق الهدف تلاقي نفسك في الاول تحمست، ثم بعد ربع المسافه تحس ان فجاه حسيت بملل وعاوز تبعد. ده نتيجته ايه؟ انك متعلق بالهدف، فتعلقك ده ادى الى انك متوتر، فالطاقه سلبيه بتنفر الهدف. احسن حاجه تخلي الانسان يوصل الهدف هو انه يقول سواء تحقق الهدف ام لم يتحقق انا رايق، صح، حيادي، انا محايد تماما، ولكن يا سلام لو تحقق سيضيف الى راحتي راحه ازيد، والى سعادتي سعاده ازيد. هنا بتيجي اكتر او بيبقى اسرع في الوصول لي. يعني انا طول ما كنت هادئ متوازن مرتاح وعارف ان الحياه هي عباره عن مؤقته، وكده كده انا في اختبار او بقى يعني في رحله. يعني هديك مثال بسيط. عمرك شفت واحد مسافر رحله معينه وهو في الفندق متنرفز عايز ينزل بسرعه يروح مكان تاني؟ هو تلاقيه مستمتع في الفندق، صح. مستمتع في الاتوبيس وهو ماشي في الطريق، مستمتع بالمكان، فهو مستمتع في الطريق، مروج. هنا احنا مع الاهداف بتلاقي نفسك عاوز تهرب من اللحظه الحاليه. الاول كان عايش اللحظه لانه عايش في رحله. الانسان المتعلق بالهدف بيبقى بيسعى حثيثا للهروب من اللحظه الحاليه الى الهدف، فيبدأ كل ما يبعد الهدف يبعد، كل ما يبعد الهدف يبعد، وهكذا. صح. دكتور بكلمك عن قانون الجذب، هل هو موجود ولا لا؟ يعني انا شخص اؤمن بقانون الجذب، لكن بعض الناس يقولون قانون مش صحيح وجربناه وما لقينا اي فايده منه. فشو خليني الانسان اللي لا يؤمن بقانون الجذب معناها من وجهة نظري ان هو عنده معلومات خاطئة عن تصور هذا القانون. بيكون حتى تناقشت مع بعض الشباب هو متصور خطأ ان قانون الجذب معناها ان انا اجلس اتخيل الشيء اللي انا عايزه واحسه، فجأة هلاقيه داخل لي من الشباك. لا مستحيل. في ناس فاكرين كده. او ردد قبل النوم، في كتب بتقول ردد قبل النوم. في ناس فاكرين كده. يعني انا شفت رجال دين بيهاجموا قانون الجذب لانه متوقع ان هو كده. هو ما حضرش كورس، عشان كده بنصح يعني اي حد يهاجم او يعني يحاول يقول رأي في اي معلومة جديدة تبين الاول. ربنا قال تبين، التبين معناه ادراك كل الامور المحيطة بهذه المعلومة كي تصبح عندك رؤية صح فتطلع قرار صح. الجذب معناه ايه؟ معناه ان انا اول حاجة بعيش حالة ان انا الحاجة دي هتجيلي خلاص، فانا واثق انها جاية، فبيحصل لي حالة من الهدوء والمشاعر الإيجابية اللي هي في الدين اسمها اليقين. أنا متأكد إنها جاية. حلو كده. أول ما تحس باليقين مشاعرك بتهدأ، ثم تستشعر السعادة والراحة. يقوم إيه اللي يحصل بقى؟ تبدأ تهدى إلى أسهل وأيسر الطرق للوصول للهدف ده. لو أنت ما قمتش تسعى مش هيجي. يمكن التفاؤل يلعب دور بقى. ما هو التفاؤل بقى والثقة اليقينية ان انا هاجي او هحصل عليه، هي دي اللي بتخليه الطريق يبان قدامك. يعني هديك مثال بسيط كده. اي هدف في الدنيا له طرق كثيرة. صح. كل ما كان الانسان متوتر كل ما الطرق البعيدة هي التي انكشفت امام رؤية قلبه. يعني عقله او قلبه بيشوف الطريق البعيد لما يكون متوتر فيمشي فيه ويجد معاناة وصعوبات. اول ما يهدأ يبدأ الطريق السهل يظهر إلى قلبه أو إلى رؤيته. الرؤية بقى اللي هي البصيرة، مش الرؤية البصر. فالبصيرة بتدرك الطريق السهل كل ما كنت هادئ واثق. فالجذب بيعمل إيه؟ أو التدريبات الجذب بتعمل إيه؟ بتخليك هادئ مطمئن، يقوم ترى الطريق السهل تقوم تروح فيه بقى تمشي عليه، هتلاقي نفسك بمنتهى البساطة وصلت للهدف، وستفاجأ بأن المحيطين بيقولوا لك إيه؟ يا ابن المحظوظة. دكتور يعني من وجهة نظر يمكن قانون الجذب أنا مشيت فيه من 5 سنوات. كويس. أنا المكان اللي أنا موجود فيه هنا يمكن من قانون الجذب. كان دائما قبل لا أرقد أكتب طموحاتي على ورقة، وقبل لا أرقد أول ما ليش أشوفها. رائع جدا. وكل الطموحات اللي كتبتها تحققت. يعني كان ودي بسيارة معينة. صح الطموح اللي قلت مثلا طموحاتي لسنة 2010 ما تحققت. 2013 تحقق الحلم وانا ما توقعته. كنت منتبه. وفي حتة مهمة كمان، هو خلينا نقول بس توضيح صغير، ان في ناس بتعمل التمرين العملي بس النية بتختلف. يعني في حد بيضع الاحلام والطموحات قدامه ويبدأ يتمناها ويعيش في احلام وهمية، ويبدأ يحس بان انا ازاي ومتضايق من ان انا لسه ازاي انا مش عايش كده. ده بينفرها عنه، بيبعدها عنه، مش بيجيبها. لكن الانسان اللي بيحولها الى نية مش تمني. بالمناسبة الانسان لن يحصل على اي شيء يتمناه. يعني حتى في آية في القرآن بتقول أم للإنسان ما تمنى
استفهام استنكاري يعني. صح. وبالتالي النية ان انا بحط الهدف واعيش في شغف واراه قبل ان انام. في حتة مهمة قوي، الخيال هو اعظم نعمة انعمها الله علينا. الإنسان اللي بيتخيل أحلامه وأهدافه قبل أن ينام ثم يعيش في شغف وينام على الحالة دي، بيبدأ الجسم طوال الليل يصدر ذبذبات تسهل الوصول لأقرب طريق للهدف ده. يبقى لو هتنام 6 ساعات أو 7 ساعات أو 8 ساعات، هتلاقي تصحى الصبح أنت أقرب بكثير مما تتخيل من الهدف. يعني حتى في عالمة اسمها إستر هيكس بتقول لو الإنسان بدأ يتخيل الهدف في خياله حوالي 17 ثانية، بيوفر 2000 ساعة عمل للوصول لهذا الهدف. ولو تخيلوا الضعف لل 17 ل 32 تقريبا، هيوفر 20,000 ساعة عمل للوصول لهذا الهدف. لما يبدأ يزودها لغاية ما يوصل لدقيقة وحوالي 20 ثانية تقريبا، الكون كله بيبدأ، لأن الكون عشان برضو في ناس بتتخض لما تسمع كلمة كون، الكون كله مسخر لينا بأمر الله سبحانه وتعالى. وربنا قال وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. فالكون هي جنود من جنود الله. بتبدأ إذا عشت الهدف في خيالك دقيقة أو حوالي 20 ثانية، بتبدأ كل الجنود تسعى بسهولة لتوصيلك لهذا الهدف. زي بالظبط البحر، لو انا على البحر وفي موجة او في تيار مائي باتجاه معين، لو انا بذكائي وجهت هدفي باعتمادي على هذا التيار، البحر هيساعدني في الوصول لهذا الهدف. كلام جميل. بس كيف قلت لي دقيقة و20 ثانية؟ كيف الواحد ممكن يعني يتخيل دقيقة؟ يعني مثلا اتم جالس واسكر عيني واتخيل، ولا كيف الطريقة؟ تسترخي سواء جالس او نايم، وتعيش في نتيجة الهدف. تبدأ تتخيل أحسن صورة حصلت بعد حصولك على الهدف، وتتخيل مشاعرك عاملة ازاي، وتتأمل شكل حياتك هيبقى عامل ازاي، المحيطين بيك هيكلموك ازاي، هتبقى ايه اللي انت حاسه، ايه الحالة الجميلة الرائعة والمشاعر اللي انت حاسسها، وتستمر بابتسامة جميلة كده على الوجه وانت متخيلها، وتعيش في الحالة دي مستمتع بتتفرج على فيلم، بس فيلم انت عايزه يحصل. في حتة مهمة الناس بتعملها بقى للأسف، ودول اللي بيحصل لهم اكتئاب او مشاكل نفسية، انه بيعمل نفس التمرين. هو بتلاقيه مش مقتنع بقانون الجذب، حلو كده، ومش معترف بيه، ولكنه بيعمل التمرين كل يوم قبل ما ينام. يغمض عينيه ويتخيل المصائب ويتخيل اللخبطه اللي حصلت، ويتخيل ازاي الدنيا بايظه وانا ليه حياتي بقت كده، ويتخيلها. يقوم كل الايام اللي جايه تبقى حياته اسوأ واسوأ. فانت بتعمل التمرين انت مش مقتنع. صحيح. فبنسميه حتى الجذب غير الانتقائي. انت بتعمله لا ارادي وانت مش منتبه. انا بعتبرها بقى من منظور ديني ان الشيطان بيجي لك يوسوس لك بالصوره الذهنيه السلبيه عشان يخليك تعيش في الحاله دي، فتبدا تجذب لحياتك هذه السلبيات. جميل. دكتور، الغيبه والنميمه والطاقه، في علاقه بين الغيبه والنميمه؟ رائع جدا. في حته مهمه قوي، اي انسان بيتحدث بشيء سلبي او سيء على انسان اخر، وانتبهوا للحته الخطيره قوي دي، وانا او قاصد ان انا اركز عليها. اذا انا النهارده في فلان اسمه احمد مثلا، وانا بدات اتكلم على شيء سلبي عنه، ثم بدات اذكر لاشخاص اخرين هذا الشيء السلبي عن احمد، بينشا مجال من الطاقه بيني وبين احمد، وكل ما احمد يحصل عنده مشكله سلبيه انا بشحن منها لغايه ما احمد يسامحني. فانتبه، يعني حتى لو هو لا يدري، هعيدها تاني، لو هو لا يدري انا اتكلمت عنه كلمة سلبية، الكلمة دي بدأت تنتشر، وكل حد بيقولها انا بشحن من كل اللي بيتكلم عنها طاقة سلبية بتضر جسمي، واحمد كل ما يعمل شيء سلبي انا بشحن منه بطريقة تضر جسمي لغاية ما يسامحني. السماح بيقفل هذا الكونكشن اللي بيني وبينه. عشان كده الغيبة والنميمة من اخطر الذنوب الدينية. يعني انا مرة بفضول كده تصفحت القرآن، قلت عايز اعرف ايه هي اخطر حاجة ربنا اتكلم عن عقوبتها في القرآن، وجدت حاجات قوية جدا ليها متعلقة بذنوب القلب. يعني مثلا سورة كاملة بتقول ويل لكل همزة لمزة، اللي بيهمز ويتكلم عن الناس سلبي ويل، يعني عيش في جحيم سواء في الدنيا وفي الآخرة. وحتى العقوبة نفسها كانت ترعب. ربنا بيقول ويل لكل همزة لمزة التي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. الوصف الخطير القاسي ده ما اتقالش على أي ذنب تاني. لسه من حوالي يومين 3 اكتشفت آية في القرآن أو يعني تأملتها من منظور مختلف شوية.
اللي بيوصف مراته بالزنا او بيتهمها بالزنا. فربنا قال اللي بيتكلم عن زوجته من غير ما يأتي ب4 شهداء فشهادة احدهم 4 شهادات بالله انه لمن الصادقين، والخامسة ان لعنة الله عليه ان كان من الكاذبين. لو انت اتكلمت عليها وهي ما عملتش كده تبقى ملعون بلعنة الله سبحانه وتعالى. شوف بقى المفاجأة في الطرف الاخر، لو هي ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، والخامسة أن غضب الله عليها، إذا عقوبة قلت، أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. لو هو صادق يعني هي زنت وبتكذب العقوبة بتقل. يبقى عقوبة الزنا عند الله سبحانه وتعالى أقل من عقوبة إنك تتكلم على حد كلام سلبي. تخيل. وبالتالي الكلام ده يعني عشان كده اكتر حاجة بتشوه طاقة الانسان وتعمل له امراض رهيبة جدا ولخبطة في حياته انك تبدأ تذكر الاخرين بشيء سلبي حتى مع نفسك. يعني لو ظنيت ظن سيء في شخص، ده في القرآن اسمه اثم، والاثم ربنا اللي بيعمله كتير بيستخدم اثم كتير، بيفكر تفكير سلبي، بيطلع احكام. الاحكام دي في الغالب بتكون مش صحيحة. الحكم الغير صحيح في القرآن اسمه افك. فلما انا اكون متعود بقى افتح تلفزيون الاقي فنان يا عم ده راجل فاسق، ده راجل كذا، الاقي سياسي ده كذا، انا كده سوء ظن بيبقى اثم مع افك مع استمراره بقى افاك اثيم. ربنا بيقول ويل لكل افاك اثيم. تخيلوا في برضو آية تانية إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. شوف كل العقوبات هي كلام السلبي على البشر. وبالتالي العلم اكتشف النهاردة بقى انك اول ما تطلق كلمة سلبية بتدخل في مجال طاقي سلبي ولا يمكن ان يقفل الا اذا الشخص سامحك. تخيل دكتور لهذه الدرجة يعني احيانا يجلس في مكان معين اشوف شخصين انا احس ان هالشخصين يتكلمون عني مثلا، يعني ما ادري احس احساس داخلي حتى اللي وياي يمكن يحس ان هالشخصين يمكن يتكلمون عني. هل في ترابط معين؟ ما اقدرش اقول لك ترابط لان هي ليها تفسيرين. اول تفسير ان انت لو انت نيوترال اصلا محايد متدرب على الاحساس بالطاقه، لما حد يتكلم عليك هتحس انه بيتكلم عليك صح. لكن لو انت طرقت في ذهنك فكره انه بيتكلم عليك هتحس انه بيتكلم عليك برضه صح. وبالتالي ما اقدرش اقول لك هي فكره ولا بجد الا لما كنت دارس اصلا. انت بتبدا تدرك انا الفكره طلعت الاول ثم حسيت. يعني انت شفتهم بيتكلموا فطلعت فكره انه بيتكلموا عليا فحسيتها، ولا كنت مش واخد بالك فحسيت ان حد بيتكلم عليك ورحت باصص له. فاهم اقصد ايه؟ صح. دي انت تحكم بقى. يعني اديك مثال كوميدي في الموضوع ده. هو اول ما حد بيضع انسان في مخيلته او في تركيزه بينشأ مجال من الطاقه بيني وبينه. فتلاقي مثلا ممكن حد يكون بيعمل مشكله او بيعمل حاجه كده في مكان عام وفجاه يلاقي حد من اصحابه ومش عايزه يشوفه، يقوم بسرعه يركز عليه وعايز يمشي، يقوم التاني بص عليه فجاه. لانك اول ما تركز عليه بقوه بينشأ مجال من الطاقه بينك وبينه تلاقيه بص. وبالتالي حتى بقول للشباب كده لو انت بتعمل مصيبه لو بتعمل حاجه ومش عايز حد ياخد باله منك وفوجئت ان حد يعرفك، فكر في الهدف اللي انت عايزه مش في الشخص، عشان ما يحصلش مجال طاقي بينك وبينه تلاقيه بص لك على طول. كلام جميل. انا يمكن من الاشخاص اللي احس بالشخص اذا سلبي ولا لا. هل هي ميزه؟ هل هي هبه مثلا؟ يعني الشخص يجلس وياي اقول هذا شخص سلبي ولا كويس. ما اقدرش اقول لك ميزه ولا عيب الا لو عرفت انت سلوكك بيطلع بعد كده عامل ازاي. لو انت كنت محايد وحرصت يبقى ايجابي، لو اتهمت ونفرت منه يبقى سلبي. لان المفروض ان انا لما الانسان بيبدا يرتقي في الموضوع في الطاقه بيبدا يستشعر الطاقات بجد وبيحسها. بس خطأ ان انا استغلها سلبيا مع الاخرين. انا خلاص بخليها زي مؤشر كده بالنسبه لي، ازود حرصي ولا احكم، عشان لو هو سلبي فعلا لا يستطيع ان يضرني باي حال من الاحوال. حتى سيدنا عمر كان بيقول لست بالخب ولا الخب يخدعني. جميل. فاطمه نبغى نتكلم عن التسامح بما ان احنا في شهر التسامح. دكتور سمعتك اليوم تقول ان التسامح، الانسان اللي ما يسامح ممكن يصل الى مرحلة عقب 7-10 سنوات، بعيد الشر عن المستمعين، قد يصل الى مرحلة انه يصاب بمرض خبيث والسبب انه انسان ما يعفو عن الاخرين. فكيف يعني كيف ممكن نسامح الاخرين؟ مثلا شخص اساء لي، شخص يعني مريت وياه في تجربة صعبة جدا،
فكيف أنا ممكن أسامح الآخرين حتى أنا يعني ما أمر في مثل هذه الأمور والظروف؟ هو أولا خليني أخدها من البداية. هو أنا ليه بستشعر مشاعر سلبية جدا لما يحصل مشكلة بيني وبين الآخر؟ المشاعر السلبية بتحصل لأني استخدمت وصف قاسي جدا على الشخص. احنا بحب أقسمها كده، في حاجة اسمها إنسان، شخص، وفي فعل، وفي نية. انا بحط اسم سلبي على الشخص، وده مش من شغلي في الدنيا، ده الاسم على الشخص ده ربنا اللي بيحطه له الحكم. السلوك السلبي ممكن احط سلوك سلبي، ده فعل سلبي مش مشكله. اللي بيحصل بقى ان انا لما بحط حكم سلبي على الشخص، خد المفاجاه دي، ربنا بيحاسبك لحظيا بالحكم وتتألم بحسب درجه حكمك. يعني كل ما حطيت حكم قاسي جدا كل ما انت اللي اتألمت، لان مش شغلك. صح. تمام؟ يعني مثال على ذلك يعني زوجها مثلا النهارده اكتشفت ان زوجها على علاقه بانثى تانية، تقوم قايله جوزي خاين، تقوم متدمره بالكلمه دي. كيف شو توصفها؟ يعني انتبه، هو اصلا هو اللي عامل الذنب، هي وصفته انه بيخونها، تقوم الاسم ده يدمرها. مثل الآية القرآنية إن بعض الظن إثم. ايوه، ما هو الاثم ده اللي بيشوف ان شجره الزقوم طعام الاثيم. صح. اللي بيقول اسم فكره سلبيه وحط الاسم ده مش شغلك. صح. ممكن تقولي جوزي بيعمل ذنب، ده بينه وبين ربنا مش بينه وبينك اصلا. صح. بس لو وصفتي الوصف الصح هتلاقي الدنيا بقت اهدى. الحاجة التانية اللي بتعمل مشكلة ان انا بعد ما احط الوصف بوصف نفسي في الموضوع، بقول اهني، ظلمني، الاضافة الضمير ده ليا انا بيزود الالم اكتر. حلو كده. طيب يبقى اول حاجة عشان اعرف اعمل ايه، الاول خليني اشرح بقى ايه اللي بيحصل. طول ما انا حاطط الوصف والحكم ده زي ما قلت لكم، بيبدأ الطاقة السلبية تيجي من الاخر ليا انا، تفضل تتراكم في الداخل، وانا اكتمها، هي لازم يتم التنفيذ عنها. فانا مش عارف انفس، يوم يتم التنفيذ عنها بمرض خطير جدا. يعني حتى الابحاث اللي معموله لقوا ان معظم الناس اللي بيحصل لهم امراض زي الكانسر مثلا، بتلاقيه فقد حد من ولاده مثلا ومش قادر يسامح او مش قادر ينسى. حد كان عمل مشكله، زوجه جوزها عمل علاقه حقيقيه مع اخرى، مش قادره تسامح وماسكه كاتمه جوه وعامله كانسر. حد مثلا صاحبه خانه خيانه كبيره في امانه، في فلوس ولا في الكلام ده، وهو مش قادر يسامحه ويحصل له مشكله بعد فتره. العفو والتسامح بقى بيعمل تنفيس لهذه الطاقه، ريليز يعني ليها تخرج، يوم الانسان يهدأ ويطمئن. يعني العفو والمسامحه هو علاج ليك انت قبل ما يبقى للآخر. خبرني علاج الابتسامة. الابتسامة من أجمل الأشياء اللي بتشحن الإنسان بطاقة بوزيتيف. يعني تبسمك في وجه أخيك صدقة. ليه صدقة؟ لأنك أول ما تبتسم بتلاقيه ارتاح. يعني حتى لو هو متضايق ومبتسم كده. في حتة برضو مهمة قوي، إن الطاقة ليها إحساس وليها حركات وأشكال. يعني أنا لما أكون مرتاح وسعيد بيبقى احساسي سعيد مستمتع، وشكلي بيبان عليه وابتسامتي بيبان عليها. فانا لو عملت الابتسامه دي حتى لو فيك، لو انا النهارده متضايق ورحت باص في المرايه مبتسم، هتلاقي جسمك يتخدع يقوم مطلع طاقه ايجابيه. يعني تجيبها بالعكس، يعني لو جبت كده هتدي دي او العكس معايا. ان انا ابص في المرايه كده وابتسم واغمض عيني، تخيل كل خلايا بتبتسم وترقص كده، هتلاقي نفسك بقيت سعيد. والله دي ممكن علاج لكل شخص متضايق. تمرينه بيسموه حتى تامل الابتسام. يعني انت غمض عينيك وتخيل كل خلاياك مزقططه، يعني فرحانه وبتضحك كده وعماله ماشيه، كل الخلايا والدم ماشي كده، كل الدم والدم ماشيه بتغني، تلاقي نفسك ابتسمت لوحدك. يمكن حد متضايق الحين يسمعنا، هتلاقي نفسك ارتحت لوحدك معايا. فالابتسامه في حد ذاتها هي طاقه ايجابيه مريحه رائعه، وبتشحن الاخر بمجرد ما تعملها. وبالتالي هي حته مهمه كده، كما تدين تدان، سواء ايجابي ولا سلبي. الكارما. ايوه الكارما. كما اول ما تدي الانسان حاجه مريحه، ايه اللي بيحصل؟ بيجيلك مريحه. عشان كده برضو لما تتكلم على حد حاجه سلبيه، غيبه، نميمه، افك، بهتان، كل الكلام ده بترجع لك من نفس الدرجه. يعني حتى في حديث نبوي، هو حديث ضعيف ولكن بيؤخذ بالحديث ضعيف في يعني الامور الاخلاقيه، يعني او الامور ما فيهاش حلال وحرام. يعني بيقول الحديث ان الغيبه اشد من الزنا. فالصحابه استغربوا، قالوا ليه؟ قالوا النبي عليه الصلاه والسلام قال لهم لان الزاني لو تاب ربنا هيغفر له، لكن المغتاب لن تقبل توبته الا لما الاخر يسامحه. صح. عشان كده مش عايز برضو ألخبط الناس عشان ما تتخضش. انت بقى لو بتغتاب حد لن تقبل توبتك الا لما هو يسامحك. فانت لو كنت مغتاب ناس كتير، قوم بقى اليومين دول ابدأ اعمل خير كتير، عشان يوم القيامة لو ما سامحش يبقى عندك مخزون. صح صدقك. فاطمة زرين، انا قبل يمكن 5 سنوات كنت اسمع مصطلح العقل الباطن.
وكنت وايد يعني موت بهاي السوالف، شو العقل الباطن؟ فدكتور خبرنا اكثر عن هذا الموضوع، شو العقل الباطن؟ كثير من الناس يجهلون كيف يقدرون. وفي ناس بيسموه العقل الباطل. الباطل اللي بيسمع مش عارف هو يعني يسمعها غلط يعني. انا قالوا لي العقل الباطن هو ريموت الانسان. هو كلمة العقل الباطن او العقل اللاواعي ده مصطلح من علم النفس. علم النفس بينظر للإنسان ايه اللي بيحركه. يعني انا النهارده ممكن ابقى جالس مثلا وبعدين موقف يحصل فجأة اقوم اضحك من قلبي. ايه اللي خلاني اضحك؟ ان في عمليات مخزنة في مكان ما، لما حصل المثير طلعت الاستجابة. فبيقولوا بقى ان هذا التخزين او المخزن ده اسمه العقل اللاواعي، لان مش متحكم فيه. متحكم هو في القلب بقى، دق القلب، الدم اللي بيعمل مع الاكسجين ومع الغذاء والكلام ده. كل البرامج دي متخزنه فين؟ فسموها مجازا كده العقل الباطن او العقل اللاواعي. وفي حته مهمه برضو، العقل اللاواعي او العقل الباطن ملوش مكان. يعني في ناس فاكره ان المخ في قسمين، عقل باطن وعقل مش باطن، لا، او عقل واعي وعقل باطن، لا، هو مجازا ملوش مكان في الجسم. يعني اعتقد هي شحنات. هي العقل هو وظيفة مش شيء. يعني القوة ما هي شيء في الجسم، ولكن في اعضاء مسؤولة عنها زي العضلات او العظم والعضلات مسؤولة عن القوة. الذاكرة مش شيء في الجسم، كذلك العقل ما هو شيء في الجسم. الخدعة بقى بتاعت ان المخ هو العقل، ده كلام فاضي، ده كلام منقرض من زمان. يعني حتى بيقال الان ان العضو المسؤول عن العقل هو القلب مش المخ. حتى القرآن بيؤيدها، لهم قلوب لا يفقهون بها إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. فعملية الفقه والإدراك والوعي من القلب. مش عشان كده الإنسان اللي بيعمل ذنوب كتير قلبه بيسود من الطاقات السلبية، يوم ما يعرفش يفكر صح. ويحصله مشاكل، لأن عم على قلوب أقفالها بتقفل من كتر اللخبطة والذنوب، يقوم يبدأ إدراكه يتشوش من الأمور المحيطة بيه. الحل استغفار طبعا. الحل ان انا حاجات كتير، ان انا احاول اتامل للذنوب اللي عملتها واستغفر عنها، ان انا اتوب وارجع لربنا تاني امشي. بالمناسبه الاستغفار غير التوبه. الاستغفار ان انا ابقى اندم وابدا احس بالذنب ان انا عملته وانوي ان انا ابطله. التوبه ان انا ارجع للصح بقى، الامور الصحيحه اللي ربنا امرني بيها. الحاجه الاحلى كمان ان انا ابدا اعمل خيرات كتير واعمل الحاجات الحلوه زي مثلا الصدقات زي كده. بالمناسبه هقول لكم مفاجاه حلوه كده. الصدقات في ناس كتير فاكره انها سنه، ما هياش فرض. يعني احنا متبرمجين من الموروث، ما احنا موروثنا في حاجات حلوه قوي يعني جميله جدا. يعني ربنا بيقول انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها، في الاخر الايه فريضه من الله. فالصدقه فريضه مش حاجه سنه، ولكن الناس مش واخده بالها. فالصدقه بتطفئ كل الذنوب اللي انت عاملها. وبالمناسبه الصدقه كمان مش لازم فلوس، ممكن اتصدق باني اخلي حد متضايق يبقى فرحان. يعني لو زوجتك زعلانه ادخل تصدق عليها، ابسطها يا اخي، فرحها. لو زوجك زعلان ادخلي كده بنيه الصدقه، خليه يبقى مرتاح. ابنك بنتك، الصدقه مش لازم انفاق، مش فلوس، صح. انفاق بالحاجه اللي انت بتحبها. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. انت بتحب ايه انفقه على غيرك، صح. بتحب الراحه انفق عليه راحه، وهكذا بقى. جميل. دكتور عندي سؤال، في شفت دراسه معينه عن بعض الاشخاص اللي مصابين بامراض مستعصيه، بعيد الشر السرطان وغيرها من الامراض، يتم يعالجونهم بالامور الروحانيه، العقل الباطن، وفي نسب كبيره تشافوا من هذا المرض. فهل تحس ان بدايه الامراض هي مش يعني من الاكل، مش من هذا، بدايه الامراض من النفس تكون؟ هو الانسان مكون من نفس وجسد، صح. الجسد هو صورة النفس. يعني معلومة بسيطة كده، لو طلع حباية في البشرة معناها ان في مشكلة في النفس في شكل حباية طلعت في البشرة. والله؟ فهي الجسد هو صورة النفس. عشان كده بقول اللي بيكتم في النفس الطاقات السلبية، النفس جوه بتبوظ، يوم العضو يبوظ بره. حلو كده، بيلخبط او يتعب او يمرض. وبالتالي اول ما ابدا اعالج النفس بالامور الروحانيه اللي بداوا يكتشفوها الان، يعني علم النفس بره والطب بداوا يدركوا كان بقى لهم فتره بيتعاملوا مع الانسان از ماشين، كانوا آلة. لما بداوا يدركوا اهميه الطريق الروحاني بداوا يقولوا كده احنا لازم نعمل سبيريتشوال واي، الطريق الروحاني، وانتبهوا ليه. فاول حاجه خطا بيعملها الانسان اللي بيمرض انه بيبقى عنده معلومه خطا ان المرض ده مستعصي. ده خطا، معلومه غلط اصلا، وان المرض ملوش علاج او غير يعني بيسموه كده، يقول لك امراض غير ما كلمه فيها نسيت الكلمه. المهم نعم لا بيقول لك لا، امراض ليها كلمه كده مش هيخف خالص، يعني مستعصيه او لا علاج منها يمكن بس طارت ممكن تيجي بعد شويه الكلمه. المهم انه مرض مستعصي وبالتالي مش هيخف منه. الفكره دي بتقوم كتمه
الطاقة في الجسم لا تنفس عنها، يوم المرض يستمر في الزيادة ولا يتشافى. يعني أول ما أعتقد إن المرض لن أتشافى منه بوقف المناعة بتاعت الجسم بعقلي. صح. وبالتالي لما أكون متأكد بقى إن الدين قال لي، سيدنا محمد قال ما خلق الله من داء إلا وجعل له دواء، طول ما أنا متفائل وواثق بكده المناعة بتبقى في أعلى حالات. يعني حتى من ضمن القصص الرائعة جدا إن في بعض الناس أول ما راحوا الدكاترة قالوا لهم إحنا آسفين أنت قدامك 6 أسابيع أو شهرين وهتموت. قالوا لي يعني هو أنت ربنا يعني إن شاء الله هخف؟ وراح لم يأبه لهذا الكلام، معظمهم تشافى. والله اول بس ما تعتقد انا ان شاء الله هخف او هتشافى، سيبك من الكلام البشري ده، طالما ربنا عمل حاجه بقى اكيد ممكن ربنا يشيلها، ويبدا يلجا لروحانيات. يعني اذكر مره في دكتور قال لواحد انت عندك مرض خطير وقدامك يعني شهرين وهتموت، فابدا استمتع بقى وعيش حياتك قبل ما تموت. فالراجل ساب الدنيا كلها وطلع يتفسح بقى وبدا يغزو الدول ويعيش حياته. الحاله دي خلته يخف والله لانه بدا يستمتع، بدا ينفس عن الطاقه المشتركه جوه. دكتور عندي بس موقف معين بس قبل الموقف ممكن بدر مثل الامراض بعيد الشر الخبيثه، كيف ممكن الواحد يتشافى بالطاقه من هاي الامراض؟ يعني كيف العلاج؟ هو اولا انا بحب اسميها كلها مرض، ما في حاجه اسمها خبيث ومش خبيث. طيب. احنا اللي بنسميه كده، هو كل المرض حتى الكحه خبيث. صح. وبالتالي كلمه خبيث للبناء المعرفي ده هو اللي بيضخمها جوايا اكتر. صح. فانا عندي خلل في عضو ما، وبالتالي ابدا اول حاجه اتخيل، يمكن بحب اقولها للشباب في كورس الطاقه، ان انا ببدا اعتذر للعضو ان انا اهملت الاهتمام بيه. العضو هو جندي من جنود الله، ربنا سخره لك. واقول لكم مفاجاه، انت اخر مره شكرت اعضائك امتى؟ المعده عماله بقالها سنين بتهضم لما طلع عينيها، ولا مره قلت لها شكرا؟ ولا مره قلت لها ربنا يبارك فيك يا رب انت طالع عينك معايا؟ يمكن يوم ندعي الحمد لله على الصحه والعافيه. اشكرها، هي بتحتاج ان انت بتحس بيها يعني. الصدق يعني دي بتعمل سحر. يعني تخيل كده المعده انت عمال تاكل وهي بتقول لك يا عم بالراحه عليا بالراحه عليا يا عم وانت تقول. فانت اول ما العضو يحصل له مشكله، حته مهمه كده ابدا كلمه كانك واخده في حضنك، انا اسف، انا تعبتك معايا، انا عملت اكيد حاجات غلط ادت الى اللخبطه دي. فاحساس بانك ندمان او ان انت معترف بخطأك معاه، ده بيعمل تنفيس بيريحه زي الانسان بالظبط. لكن دكتور اكثر الناس بيقولون انا الناس بيشوفوني بطريقه ثانيه، كيف اكلم عضو من اعضائي؟ مش متعودين على هذا الموضوع. بصوت عالي، بص ما هو اسمعني، لو هتكلم العضو بصوت عالي اوعى تقول له محمد عمار اللي قال لي. بينك وبين نفسك كده. هو احساس ممكن وانت نايم مغمض عينيك وتخيل انك بتكلمه وحسه زي بالظبط الطفل. يعني حتى شفت القصه بتاعت جذع الشجره اللي النبي عليه الصلاه والسلام كان بيخطب عليه، ولما الصحابه عملوا له منبر الجذع بكى، فراح النبي اخده في حضنه واعتذر له. ده جذع شجره ميت، فما بالك بعضو وانت شغال معاك طول الليل نهار. فمن السنه حتى اسمها شكر النعمه. احنا خدنا الاسم شكر النعمه، ما فهمناش نعمله ازاي. شكر النعمة على الأكل يمكن أكثر شيء. ما هو الأكل النعمة كلها، كل النعم من الصحة والأعضاء اللي شغالة ليل نهار وأنا نايم. على فكرة الأعضاء بتبقى شغالة أكتر وأنا نايم. صح. أنت بتنام بتفصل العقل الواعي، والأعضاء بتشتغل بمنتهى القوة عشان ترجع لك الصحة تاني والحيوية تصحى، وناسي إنها عملت الكلام ده. فحتى من لا يشكر الناس لا يشكر الله، فشكر الله سبحانه وتعالى وشكر المخلوق من الحاجات اللي بتسبب زيادة أدائها. يبقى أنا حتى لو استشعرت شكر العضو أداؤه بيزيد، فلو أداؤه أصبح الآن 25%، فأنا حسيت معاه الاستمتاع والهدوء كده والامتنان والندم إن أنا أذيته وشكرته، الأداء هيعلى يبقى 30 40 50 لغاية ما يطلع تاني. صح. ده منظور عملي. الطاقة بقى، منظور الطاقة ان انت اول ما تحس بالعضو تركيزك بيبقى مع العضو، فانت انشأت مجال من الطاقة بينك وبينه، فبيبدأ ينفس عن الطاقة المتخزنة فيه بقوة، يوم يبدأ ينتعش ويصحى تاني ويحيا تاني. جميل. والخطوة الثانية دكتور، أنا شكرت العضو وقلت له شكرا وما قصرت وياي طول هالسنين. الخطوة الثانية، هو احنا في حلقة هو مش هقدر ادي حاجة متخصصة قوي، ولكن هدي معلومة تانية بسيطة جدا. ممكن ان انا اولا الطاقة السلبية بيرمز لها بالظلام او الطاقة السوداء، والطاقة الايجابية بيرمز لها بالنور. حتى ربنا بيقول يخرجوا من الظلمات الى النور. فالاعضاء اللي فيها امراض معناها ان الطاقات المحيطة بها كلها سوداوية ظلامية. يعني حتى الحجر الاسود نزل الابيض من السماء ثم اسود من ذنوب بني ادم. اسود ازاي من الذنوب يعني؟
انه بيسحب الطاقات السلبيه اللي هي الذنوب من جسم الانسان وبيسود. وبالتالي في الصيام مثلا، الصيام بيشحن الجسم طاقه بوزيتيف. عشان كده معظم الذنوب الخطيره في الدين ربنا قال لنا نصوم شهرين متتابعين مثلا عشان تنظف. يبقى انت لما تعمل ذنب خطير زي الظهار مثلا، انت عليك ظهر امي لو قلتها لزوجتك، ده ذنب كبير جدا عند ربنا. يبقى اللي يحصل جسمك بيشحن طاقه ظلاميه سوداويه كبيره، عشان تتلاشى محتاج تصوم شهرين ورا بعض. وبالتالي لما انا بقى اتخيل العضو بخيالي، بالمناسبه الطاقه بتتحرك بالخيال. يعني لو قلت للناس كده ارفع ايدك لفوق، اقفلها وافتحها تاني، انت بتقفلها وتفتحها ازاي؟ لو انا النهارده جاي من كوكب تاني وسالتك كيف بتفتح ايديك، يلا قول لي عشان اعمل زيك، مش هتعرف تقول لي. صح. يلا انا واقف قدامك اهو، قفلت ايدي وفتحتها، قول لي كيف اسويها، انا النهارده من كوكب اخر. تخيل. ايوه بالخيال، اول ما اتخيل ايدي بتقفل هي بتقفل، وبالتالي هي بتتبع خيالي، بس انا عملتها وانا صغير، فالايد بقت مرتبطه جدا بالخيال، بقى بيحصل سريعا. كذلك الطاقه، لما ابدا اتخيل العضو الطاقات السلبيه بتخرج ممكن اخد نفس عميق وطلعه بالراحه، واتخيل الهواء خارج من العضو بالطاقه السوداء اللي جوه في خيالي. حلو كده، واخد نفس عميق تاني وطلعه بالراحه، وتخيل الطاقه تخرج سوداء من العضو. حلو كده، يبقى كده نفست عن طاقه سلبيه موجوده في العضو. الحاجه المهمه كمان بقى ان انا باخد نفس عميق تاني، وتخيل نور ابيض نازل من السماء بيغذي العضو وبيشحنه. مريح جدا التمرين ده، بسيط، هتعمله كل فتره، هتلاقي الاعضاء بدات تتحسن تدريجيا والمناعه بتعلى، وهتلاقي حتى لو بتاخد دواء هتلاقي سرعه الدواء والافكت بتاعه بقى اقوى بكتير من الاول. جميل جدا. أنا بخبركم موقف معين يعني قريته في أحد المجلات. شخص كان يشتغل في مطعم، فبالغلط دخل لثلاجة قديمة وتسكر عليه الباب. في يوم تسكر عليه الباب، تخيل يعني يوم فتحوا عليه الباب اليوم الثاني شافوه ميت، لكن ما شيء مكيف. فالرجال تخيل عمره ان في ثلاجة لا بيتجمد ومات صدق. يمكن التخيل هو اللي وصلنا بسبب ايمانه ان انا هموت. صح، التخيل انه حتى فوق ان الثلاجة كان الكهرباء فاصلة عنها. صح. فهو مات بالخيال، ما كانش في كهرباء، ما كانش شغال اصلا. واتعمل ابحاث رهيبه عليها. طيب. يعني حتى في القران ربنا بيؤكد ده، بس احنا مشكلتنا برضو ان احنا بناخد المعلومات الدينيه المتوارثه من غير ما نفكر فيها. طيب. ربنا بيقول في القران وكان حقا علينا نصر المؤمنين. لو بصينا لها بعمق قوي، ربنا ما قالش مؤمنين بايه، سبب مفتوحه. وبالتالي انت مؤمن بشيء بقى حق على ربنا ينصرك فيه. تخيل. وبالتالي يا زوجة لو بتسمعيني، لو انت مؤمنة ان جوزك بخيل، حق على ربنا ينصرك ويبقى بخيل. تخيلي في اللي انت مؤمنه بيه. يا زوج لو انت مؤمن ان مراتك مثلا خانقه، حق على ربنا ينصرك وتفضل خانقه لغايه ما تغير الايمان ده. لو انت مؤمن ان الحياه صعبه، بقى حق على الله ينصرك في انها صعبه. عشان كده غير، ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. غير الايمان ده يوم ربنا ينصرك في اللي انت مؤمن بيه. فبقول للناس دايما كده في الكورسات، ان انت اللي بيحصل لك في حياتك هو اللي انت مؤمن بيه. عاوز تعرف ايه اللي انت مؤمن بيه، بص ايه اللي بيحصل لك في حياتك. الإيجابية، كيف أخلي حياتي إيجابية دكتور؟ أبغى في كل لحظة أنا أسير فيها، في كل يعني زاوية من زوايا حياتي أبغى أحس بالطاقة الإيجابية. هو مبدئيا خد المفاجأة الحلوة دي، الإيجابية الدائمة سلبية. كيف يعني؟ يعني ما فيش مخلوق على وجه الأرض يبقى إيجابي على طول، ولكن بنسميها كده متوازن، بنسميها عايش اللحظه، بمعنى ان انا اخلي الجانب الايجابي اكتر بكتير من السلبي. يعني في ناس للاسف اللي بداوا يدوا كورسات مش دارسين سيكولوجي. سمعت كذا حد بيقول اول ما يحصل لك مشكله سلبيه وانت مخنوق، غمض عينيك، غير افكارك، يوم الطاقه تتظبط. دي مصيبه، وانا بكررها عشان الناس تنتبه ليها. ان انت لو انت في حاله سلبيه شديده وبدات بالتفكير تغير تفكيرك عشان ترتاح، الطاقه دي ما خرجتش، هتتراكم جوه وتعمل امراض. صح. المهم انك تعيش الاول لحظه الحزن، ابكي، نفس عنها، خرجها الاول بالصوره اللي انت عايزها. ان شاء الله تقعد حزين متضايق مخنوق ربع ساعه نص ساعه، طلع كل الشحنه دي، وبعدين غير تفكيرك وبقى بوزيتيف، وخلي بقيه اليوم بوزيتيف. انت قعدت ربع ساعه ولا نص ساعه حزين، وبقيت ل 24 ساعه سعيد. حتى النبي عليه الصلاه والسلام لما ابنه توفي كان بيبكي، والصحابه استغربوا، قال لهم ان العين لتدمع وان القلب ليحزن وان لفراقك يا ابراهيم لمحزونون. بيحزن، ايه المشكله؟ بس لا استمر، خلاص
يبقى انا اوقف التفكير بقى واعيش الحزن وابدا اغير تفكير بعد ما ارتاح. يبقى انا كل ما بدات، يعني لو قلت لك النهارده معلومه مهمه قوي، ان كل الاشياء على وجه الارض، وخلينا نقولها بطريقه تانية، ربنا بيقول في القران في ايه كده، والايه دي من ضمن الايات اللي غيرت لي حياتي، يعني من يوميها لما انتبهت للمعنى ده، لم يعد هناك شيء على وجه الارض بيضايقني. تخيل شو ربنا بيقول ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. يوميها سألت نفسي ليه ربنا قال لعلكم تذكرون؟ اكيد فيها حاجة. لعلكم تذكرون يعني بالمصري كده خليها حلقة في ودنك، يعني افضل فاكرها على طول، يعني افضل فاكرها ليل نهار كل وقت. صح. فسألت نفسي ليه ربنا يريد ان احنا نتذكر يوميا ولحظيا وكل ثانية ان من كل شيء خلقنا زوجين. بصراحة الآراء والتفسيرات ما كانتش مقنعاني. ما احنا عارفين ان ذكر وانثى، بس اكيد وراها شيء تاني. لغاية ما في مرة طلعت فكرة كده لخبطتني اكتر. ومن كل شيء، ومن كل شيء يعني ازازة المية دي شيء يبقى لها زوجين؟ ايه ده؟ انا نفسي شيء ليه زوجين؟ لا لا لا، ده مراتي تعمل لي مشكلة. ومن كل شيء خلقنا زوجين. كل شيء، المصيبة شيء ليها زوجين بنص القرآن، الشمس شيء ليها زوجين، يبقى اكيد في معنى تاني خالص. لغاية ما انتبهت ان زوجين معناها وشين، ايجابي وسلبي. كل شيء في الدنيا كده له وشين، معنى زوجين ايجابي وسلبي. يبقى كل شيء على وجه الارض له وشين، حسب ما تراه سيأتيك. وبالتالي انت شفته سلبي سيأتيك سلبي، لو انت شفته ايجابي سيأتيك ايجابي. يبقى اذا انا في ايدي ان انا اخلي شيء يبقى ايجابي بمجرد تغيير نظرتي اليه. يعني هديك مثال، مثلا واحد النهارده جاله مرض كويس، شاف المرض ده يا ربي والمرض ده بيعرقلني وبيلخبط لي حياتي وبيخلي شكلي وحش قدام الناس، وشافه سلبي، هيفضل المرض يزداد في اللي انت شايفه. لكن انت شفت المرض جندي من جنود الله جاي ينظف الطاقة السلبية اللي موجودة في جسمك. اذا بمجرد نشوء المرض بدأت الطاقة السلبية تقل، الحمد لله، يبقى المرض جاي بينظفني. طب انا هسيبه ينظف واقعد جنبه، ولا انا كمان استغفر عشان انظف اسرع يقوم يختفي؟ بس غيرت النظرة، يقوم ترتاح وفهمت الموضوع، وبقيت بتشوف بقى مدى ان الطاقة السلبية انتهت بان المرض يختفي. عشان كده حتى ربنا قال في القرآن وقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. اول ما استغفر واتوب كل الحاجات دي بتجيلي، وبالتالي الصحة ترجع تاني والقوة ترجع تاني لما بس اغير نظرة. عشان كده ربنا قال ان مع العسر يسرا. معاه اهو وشين، الوش العسر معاه يسر ورا، بس انت بس ظبطه اقلبه بس كده. يعني مرة اذكر لما بدأت تحصل احداث في مصر في 25 يناير اول مرة، كنت رايق كده وكان عندي حلقة في التلفزيون، فواحد صاحبي بيقول لي هو انت يا اخي رايق على طول كده؟ مفيش حاجة تزعلك؟ وانت قايل له اسألك سؤال، مش هما بيقولوا مصائب قوم عند قوم فوائده؟ قال لي قلت له حلو جدا، اي موقف بيحصل بشوف مين مستفيد بقعد معاه. فالنهارده مثلا قال لي ازاي يعني؟ قلت له اسالك سؤال، احنا بقالنا كتير بنعلم الناس ازاي تعيش سعيده ومحدش بيجي، والناس فاكره ان علم النفس ده والكلام ده كلام غريب، صح؟ قال لي صح. قلت له دلوقتي بداوا ينتبهوا وبداوا الدنيا تتلخبط فبيقولوا لنا، فانا فرحان تعالى. فهي فوائد. فانت ابدا انظر الموضوع من منظور ايجابي. يعني اذكر برضو مره في نفس الاحداث دي، الناس اللي كان بيحصل لخبطه في ميدان التحرير بسبب زحمه البشر اللي هناك، تمام؟ فالمحلات اللي هناك قفلت، وفي ناس بدات تخسر فلوس لانها قافله عشان الميدان مقفول. انا اعرف واحد صاحب محل هناك كان عنده محل بوتيك كده اسمه حاجات فرعونيه، فما حدش بيشتري، فراح قافل المحل وراح خارج بره عامل عربيه كده فول وطعميه وبتاع، وكسب قد اللي بيكسبه في الشهر 50 مره ولا 40 مره، عنده مليون واحد ولا بتاع كام الف واحد في الميدان. بس غير، بس بدل ما يقول يا ربي الاحداث دي مصيبه والمحل هيقفل، راح مغير الفكره، هم عايزين ايه؟ راح نازل عامل لهم حاجات اللي هم عايزينها بس خلاص. ما شاء الله. وبالتالي تقدر تخلي اي موقف على وجه الارض ايجابي لو احسنت التصرف. صح. يعني ما في شيء اسمه صح او غلط، لا صح في نفس الوقت اللي انت تتعامل فيه، أيوة. غلط اذا ما الصح والخطا هو اللي ربنا حدده لنا بكلمه حلال وحرام بس. ممكن اغير الشخص دكتور؟ لا انا لن استطيع تغيير انسان، والا كان سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام استطاع غير عمه. صح. يعني حتى ربنا قالها لنا كده، يمكن هقول تفسير
جديد شوية مفاجئ. ربنا قال للنبي انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. يشاء هو، لو كان شاء كان ربنا هداه. ربنا قال له هو ما شاءش ههدي ليه، لو كان شاء كنت هديته. صح. وبالتالي المشيئة مرتبطة بيك انت، لو انت شئت ربنا هيهديك، بس شاء انت بس وابدأ دور عليها. يبقى انا لن استطيع ان اجعل انسان يتغير الا لو هو قرر، لو هو بقى عايز. صح. حتى ربنا قال لمن شاء منكم ان يتقدم او يتأخر. اللي بيشاء ربنا بيسهل له. وربنا قالها في آية تانية من يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. كلام جميل. دكتور، أغرب موقف أو أغرب حالتك شو كانت؟ أغرب حالة حسيت أنها معقدة ما قدرت يعني أتعامل وياها. لا معقدة في كتير، بس أغرب كان حاجتين. كان موقف كنت مع أحد رجال الأعمال الكبار جدا، وكان عنده مشكلة مؤزمة، وكان مكتئب بقاله فترة وقاعد في البيت ما بيخرجش بقاله شهرين وسايب الدنيا كلها. مشكلته ان هو كان حاسس انه فقير. فانا سألته باستغراب قلت له طب انت فقير ليه؟ ثروتك تقدر بكام؟ قام قايل لي 500 مليون دولار بس. 500 مليون دولار؟ اصبر بس. فانا هكمل بس. قال لي 500 مليون دولار بس. فانا من المفاجأة بقول له ايه؟ اما لي شفت راح معيط. هو فكر ايه بتاعتي انا مستغرب ان انا قايلها معايا. فهو كان فعلا متألم جدا. فانا فقال لي شفت، وراح بدأ يبكي بانهيار غريب. فانهيار الغريب ده معناه انه بيعاني بقاله سنين وكاتم وخلاص بدأ ينفذ، بدأ يجيب اخره يعني. فانا برضه مستغرب طبعا، طالما حاسس انه فقير اذا هو بيعمل نسبة وتناسب جوه في عقله. فقلت له طب انت فقير بالنسبة لمين؟ راح قايل لي بالنسبة لأختي عندها 1,200,000,000. بالنسبة لابن عمي عنده 900 مليون. بالنسبة وابن عم اصغر، راح باكي تاني، ابن عم اصغر مني ب5 سنين. فكانت مشكلة بالنسبة لي اول مرة اشوف حالة زي كده، ان هو كل المال اللي عنده ده مش حاسس بيه، لانه عمال يقارن وبقاله سنين بيحارب وضغط على نفسه وما بيصرفش عشان يعلي المبلغ يبقى اعلى من فلان، فمش عارف يتهنى بالفلوس اللي عنده. صار غريب. فعلا سبحان الله برضو، ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما انفسهم. شوف جوه في دماغه ايه، رغم المال اللي عنده ده مش عارف يتهنى بيه عشان افكار جوه معرقله وملخبطه الدنيا. كيف عالجته؟ هو اول حاجه بدات ابدا معاه تدريجيا، ان انا مش داخل في الكون لمنافسه. انا ربنا سبحانه وتعالى لا يمكن استمتع بالحاجه الا لما ابدا اشكر النعمه. شكر النعمه معناه ان انا ابدا اعمل افعال استفيد بيها من النعمه دي وافيد الاخرين. اول حاجه كسرت عنده مبدا الحرب والتنافس ده، لان المفروض التنافس في القيم مش في الماديات. صح. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، اللي هو نعيم القيم، ان انا ابقى قاعد مرتاح حاسس بالغنى كمشاعر حتى لو مفيش معايا فلوس. اول حاجه كسرنا موضوع التنافس ده. تاني حاجه بدات الفت انتباهه، يعني بدانا اعمل تمارين كده، ان انا شوف كده ايه الشيء المميز معاك مش عند الاخرين. طلع لي كده 20 حاجة او 19 حاجة انت فيها مميز عن كل اللي حواليك. لما بدأ ينتبه ليها ويحسها قلت له خلاص ابدأ بقى من النهارده لمدة شهر اشكر ربنا على ال19 حاجة دول، انسى اللي مش عندك. لان بالمناسبة الانسان بيبدأ يكتئب اول ما ينظر الى الاشياء اللي مش عندي. صح. او الى الحاجات اللي مش عارف اعملها. بيبدأ يستمتع اول ما يبص ايه اللي عندي وايه الحاجات اللي عارف اعملها. فاحنا لا يمكن نعمل كل حاجة. صح. وبالتالي بص على اللي عندك بدل ما تبص بره. وبدأنا خطوات بقى تدريبية، ان انا بدأت اشوف بقى الاول ايه الاساس النفسي للموضوع ده من بدري، بدأت من امتى والافكار بتاعتها، وبدأنا تدريجيا ننسف كل الافكار دي لغاية ما اتحل الموضوع الحمد لله. والله حالة غريبة يعني 500 مليون. يعني لا فعلا سبحان الله. بس مش ممكن يعني. دكتور، بما انك درست هذا التخصص، هل تحس في ردة فعل على اهلك على عيالك؟ انا بحمد ربنا سبحانه وتعالى ان انا وبالمناسبه دخلت التخصص غصب على فكره. ليش؟ انا دخلته اضطرارا. انا كنا في السعوديه، والدي كان اعاره هناك وانا كنت علمي وعايز انزل ادرس مصر. فوالدي خاف قال لي لا تنزل مصر مين ننسى. تنزل لوحدك بقى وبتاع ولاد الشباب والكلام ده هنا يمين شمال ما فيش فايده. ففي السعوديه كان ممنوع دخول غير السعوديين اصلا الجامعات هناك.
فعمل لي استثناء ان انا ادخل جامعه الامام في السعوديه. فاضطريت ادخل، قلت يلا بقى، طب هدخل جامعه الامام ايه كلها ادبي، انا كنت علمي اصلا بدرس فيزياء وكيمياء واحياء والكلام ده، فهدخل ادبي ايه ده، مكتبات وشجاعه، كنت ازهر اصلا، فانا دارس شريعه ودارس فقه ودارس الكلام ده، فانا هدخله تاني ليه يعني. فاضطريت قلت خلاص علم النفس هو اقرب شيء للعملي، فدخلته يعني عشان ارضي والدي. حتى والدتي يوميها قالت لي بص ممكن تدخل مغصوب وتدخل بنية انك بترضي والدك عشان ربنا يرضى عنك. قلت لها خلاص انا هعملها عشان رضيت ربنا ورضيت والدي، فالحمد لله جت خير عليا الحمد لله يعني. فدي كانت اول البدايه يعني. بعد كده بدأت أحس بثمارها على حياتي، إن حصل لي كذا مشكلة كبيرة زمان، وبعد كده اكتشفت إن أنا كنت حافظ معلومات مش بطبقها. عندما بدأت تطبيق اللي أنا درسته بدأت حياتي تتبدل 180 درجة للأحسن. بعد كده بدأت أحس بده على أولادي، يعني حتى أولادي الآن دلوقتي هم اللي بيعلموا الناس. يعني حتى مدرسينهم في المدارس بيتعلموا منهم أنتوا إزاي كده. فيعني ما شاء الله عليهم. يعني أذكر مرة وبمناسبة الصدق مع الأطفال من أروع الحاجات. أنا أذكر مرة ابني كان أخذ عدوى من الحضانة، فيروس H1N1، فكان لازم ياخد المصل اللقاح سريعا يعني. فالمتخصص كان بيديله الحقنة، فابني جاي ايه ده يا بابا؟ قلت له بص دي حقنة، والحقنة دي عبارة عن دبوس كبير بيوجع جدا، وهيدخل في الجسم هيوجع، وهتقول اي، وهتحس انه مؤلم قوي قوي قوي، وبعد كده هتلاقي بعد شويه صغيرين بقى هي وبقى حلو. خوفت انت؟ لا عرفته مش خوفته، قلت له الاثنين. قلت له بتوجع وهتؤلم وهتلاقي نفسك بتقول اي، وبعدين هي في الاخر. لازم تعرف الطفل النهايه في الاخر مش هتكمل، ابقى صادق معاه، لان الطفل اول ما يحس الالم بيفكر انه هيستمر، فبيخاف منه وينفر منه. فقال لي يعني هي يا بابا توجع وبعد كده هي؟ قلت له قال لي خلاص ماشي، عرف خلاص. المهم فجاله الشخص ده بيديله حقنه، فقام باسل بقى اي بابا اي فين الهي بعد شويه اصبر، قال لي هتيجي بعد شويه، قلت له المهم بعد شويه الراجل خلص عامل لي ايه ده هي. خلاص عدى الموضوع. الغريب بقى ان الراجل تاني يوم جاي يديله بقيه الجرعه الطبيه يعني، شكله مرض. باسل ابنه فتح هي عمو روح يلا وعمل له يلا، وبدا يجهز نفسه. فالراجل استغرب ايه الواد ده؟ ايه ده فيه؟ انا اول ما شفت طفل كده. فباسل بقى شويه اي هي وخلاص بقت عادي يعني. بقت هي وبقى طبيعي يعني. فاطمه، وصلنا طبعا للحظات الأخيرة من وقت برنامج استوديو رمضان. أول شيء نشكر الدكتور أحمد عمارة على هاي المقابلة اللي ما شبعنا منها، بعدنا نبغى زيادة من الطاقة الإيجابية. ربنا يخليك يا رب، وأنا أشكرك شكرا جزيلا جدا أتحتوا لي هذه الفرصة. يعطيك العافية دكتور. أنا الصراحة ما ودي يعني أنا من النوع اللي وايد أحب المحادثات الإيجابية، يعني أنا مشيت على الطاقة الإيجابية وكل اللي وصلت له من الطاقة الإيجابية، فمؤمن في هالموضوع وايد. وكل الإنسان انتبه إن أنا بحب أسميها إن الطاقة هي أكبر جندي معروف إلى الآن، ممكن نلاقي بعديه أكبر. صح. هي أكبر جندي من جنود الله، اعرفها كده عشان ما حدش يضحك عليك. يعني أنا أذكر مرة واحد صاحبي جاي بيقول لي أنا أكتر حاجة زعلان منك فيها إن أنت بتأسلم الطاقة. فمتأسلمها يعني. فسألته قلت له بأسلمها ليه؟ هي جنسية، هي ديانتها ايه؟ قام قايل لي بوذية. قلت له وانت اكتر مشكلة فيك انك بتبوظ الطاقة. قلت له انت المشكلة انك مبوزها، فانت مستغرب ان انا بأسلمها. هي الطاقة ملهاش دين اصلا. صح. الكهرباء ملهاش دين، ملوش دين. الكمبيوتر ملوش دين، على حسب استخدامك بيطلع نتائج. وبالتالي انا بقولها دلوقتي، الطاقة داخله العالم، داخله بسرعه رهيبه جدا، سواء شئت ام ابيت. هتنتشر الفتره الجايه انتشار رهيب جدا، اكتشافاتها العلميه مبهره هذه الايام. الطاقه هي اكبر جندي معروف الان من جنود الله. إن لم تستغلها ستخسر الكثير الكثير الكثير. وإن أحسنت الاستفادة منها كأنك بالضبط على موجة بحر هائلة أنت ماشي معاها، ستوصلك لأروع مما تتخيل. يعطيك العافية دكتور، صراحة استمتعنا وايد بالحوار. دكتور بس قبل ما نودعك بيكون عندك مركز إن شاء الله، صح؟ إن شاء الله الرحمن. أنا حاليا ماشي في الإجراءات، وقريبا إن شاء الله الرحمن يعني خلال شهر بالكثير إن شاء الله. وين بيكون مكان؟ في أبو ظبي إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله إن شاء الله. يعطيك العافية دكتور، وما قصرت صراحة للحوار، وأنا شكلي باخذ واحدة من دوراتك، يعني أحتاج الطاقة الإيجابية بصراحة. يعطيك العافية دكتور. ناخذ هذا الفاصل ومن عقب راجعين بنعلن عن اسم الفائز اللي بيفوز يعني ب 1500 درهم. خلكم ويانا.